السلام عليكم. عندنا Sportage هذا 2021 فيه problème، فيه واحد ستة les défauts وكذا. هذا علاش دائما الناس اللي تتعلم نقول لكم اجتهدوا وبحثوا وديروا des recherches. هذا راح عند السيد نقالو filtre à particules، بصح قال له ال même problème. على كل حال اللي نقاولو مليح، لا اله الا الله محمد رسول الله، واحد يهضر الحق، نقاولو très bien. زادها la maison Kia كيف كيف، سيا وسيا وسيا وطلقوه ب témoin تاع filtre à particules شاعل، تشاك شاعل. دوك نوريكم les défauts اللي كانوا فيه. Bon، كان فيه problème في les EGR basse pression. هذا الانسان كي اجتهد مور nettoyage، علاش خرج له l'EGR basse pression مور nettoyage؟ علاش خرج débit d'air تاعها، débit تاعها trop bas ولا insuffisant؟ علاش يخرج لك هذا مور nettoyage؟ هنا تولي كي تبحث ودير des recherches، تحب تفهم كيفاش يخدم filtre à particules. ماشي شغل زعما نقي filtre à particules خلاص. مليح الانسان يجتهد. هذا خرج له débit d'air l'EGR basse pression ناقص مور nettoyage تاع ال filtre à particules. وهذا كان عنده capteur particules panne de circuit. هذا كان عنده قبل ال nettoyage l'NOx détecta بلي راهو طالع بزاف. ال module de commande réducteur هذا عنده علاقة مع ال piège NOx. Restriction des filtres à particules، هذا قالنا بلي ال filtre à particules راهم colmatés. وهنا تاني زاد قالنا بلي l'NOx راهو طالع. وال problème هادو علاش في la maison وما قداولهمش الصلاح؟ ما داروش des recherches، ما بحثش. هادو ما لو كان تبحث. انا عياني على كل حال les défauts هادو، تعبت معاهم نهار complet وانا معاه، نريح شويه نعاود نولي، نريح نعاود نولي، بالعقل بالعقل بالعقل. على كل حال التوفيق من عند ربي. Message للناس اللي تتعلم: ابحث خويا، ابحث، تعرف هذا علاش خرج مور nettoyage. كان تعرف fonctionnement تاع filtre à particules تعرف. المهم اللي عنده problème في Sportage، هذا calculateur très intelligent هذا الكيفيكو، اللي ما صابولوش la solution تاع ال suppression، calculateur intelligent بزاف، فيه واحد les défauts اللي يحيروك، défaut اللي ما تلاقاش بحياتك كاع، لازم تبحث عليه. حاجه جديده جاتنا لازم نبحثوا عليها. هاد les défauts ال problème كي تفاصيهم ما يتفاصاوش، كيما هذا تفاصالو عاود ولا كي جا لعندي جاب هاد ال défaut. تسمى même كي كان عند السيد جا لعندي جاب le même défaut، راه عنده تاني. تقول لك هذا ما تفاصالوش، هادو كاع les défauts ما تفاصاوش. بعد اجتهاد نحينا له ال défaut هذا، وراهو l'EGR نحيناه، هذا نحيناه، l'NOx قعد لنا permanent، ال module قعد لنا permanent، هذا نحيناه وهدايا تنحى. تسمى قعدوا لنا زوج les défauts، هذا وهذا ما حبوش يتنحاو. تفاصي تعاود تدخل تلقاهم ما يتفاصلش، même pas، ماشي même pas يتفاصل. اجتهدنا، بحثنا، كسرنا راسنا، نعرفوا ال fonctionnement. علاش نقولوا هادو المساغر اللي هم طالعين والناس اللي يعرفوا الله يعاونهم. انا دائما ندير فيديو للناس هادو اللي هم يتعلموا. اجتهد اجتهد وصفيها مع ربي. وكي تخدم ال client ما تخدملوش باش تخدم له. مثال جاك السيد خدمت له، تخلص عليه وتلقو تخليه بال même problème، non. لازم تجتهد باش تخدم له الطوموبيل، ماشي démonter له الطوموبيل وتخلص عليه. Démonter plus تخدمها، نحيلو تسمى le problème، التما تقدر تخلص على السيد. مادامك démonté ومونتيت وما ريقليتلوش ال problème ما تقدرش تخلص عليه. نقول لك علاش ما تقدرش تخلص عليه: خاص السيد جا باش يريقلي ال problème. علاش نديمونتي له ونمونتي له وما نريقلوش problème ونخلص عليه؟ المفيد الفيديو هادي كاع باش نحكيو برك على ال problème تاع الكيفيكو هذا. الجميع اللي عنده problème في الكيفيكو مرحبا وسهلا، من جميع défauts رانا هنا الحمد لله، انا نجتهدوا. وهذا ال Sportage ماشي قال خدمته ولا نعرفه، باجتهاد عرفت les défauts الحمد لله. تنوضو aucun code défaut، لا تشاك كنشعلو filtre à particules هنايا، كنشعلو تشاك هنايا الحمد لله. سيناه tirage ما شاء الله. Même سيد كي نقالو filtre à particules نقاولو مليح. دخلت ال capteur différentiel، شفت ال résultat تاع nettoyage، لقيتو بلي نقاولو مليح. يعني من جميع واحد عنده problème Sportage ولا في ال Cerato problème في ال filtre à particules، مرحبا وسهلا، يتريقلا باذن الرحمن. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.